واش الاخوان، كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو جيت نشرح لكم الطريقة كيفاش تقاد الحساب ديالك في لينابيط، وشنو هي المنصة اللي خاصك تلعب فيه وما تلقاش المشاكل. هادو هما المنصات الاخوان اللي كنصحكم به، لينابيط وباري بليس. علاش كنصحكم بهاد المنصات هادو؟ لان فيهم الا طبقتي استراتيجية في crash ديال لينابيط، الا كنتو باغيين استراتيجية ديال crash وتربحوا منهم 100% الاخوان، غتحطوا ليا في التعاليق وغنزل لكم الفيديو كيفاش تطبقوا استراتيجية في لينابيط ديال crash وكيفاش تربحوا منها. يعني الاخوان، ندوزو الشرح ديال كيفاش تقاد الحساب ديالك في لينابيط. من بعد غنخليكم الروابط الاخوان تحت في اول تعليق، تما غتلقاو جميع الروابط، قناة تيليجرام والروابط تحميل واي حاجة تلقاوها في ال commentaire، واي مشكل عندك حط ليا في ال commentaire. فهنايا الاخوان، من بعد ما كتيليشارجي لينابيط التليفون ديالك، كتدخل بهذا الشكل هذا، كتمشي للتسجيل، ومن بعد الاخوان كتسجل بطريقة سهلة جدا من نقره واحده. فهنايا الاخوان، بلاد المغرب، انا حاليا في المغرب، نخليها هكا في المغرب، انت على حسب البلاد اللي انت فيه. انا الدرهم المغربي نخليوها هكا، والرمز الترويجي الدراري، رمز الترويجي الاخوان ضروري في الحساب ديالكم مؤخرا، باش حتى الا عندكم شي مشكل، وقع لكم شي مشكل، راه كتواصل معايا، راه كنحل لك المشكل. بالنسبة للاخوان، الرمز الترويجي راه كتستافد من جميع العروض ومن جميع المزايا، يعني كتستافد من ال double ديالك اول ايداع ديالك، وفي نهار الاثنين الاخوان راه كيكون ال double، شحال ما شحنتي راه كاين ال double. وكتستافد الاخوان من الخسارة ديالك، اخر 30 يوم خسرتي راه كتسترجع 10% من الخسارة ديالك. فهنايا غنديرو الرمز الترويجي بهذا الشكل هذا، 5، كتبوها الاخوان بهذا الشكل هذا، الريفي 45. فهنايا المكافحه الاخوان نخليوها هكا، غنجيو نوركو هنايا في هاد الخانة هادي، ومن بعد ندوزو التسجيل الاخوان. هنايا الاخوان، ما تنساش تهبط تشترك معنا في القناة وتفعل زر الجرس وتخلينا شي تعليق و like الفيديو الاخوان باش كيوصلك كل جديد. فهنايا الاخوان، على حسب الكلمة اللي عاطينا هنايا، مميزات المشات هي الطرق هادو، نعمرو هادو وهادي، فين ما باتنا شي وحده بحالها ما كايناش، كاينه هادي، كاينه هادي، صعب. يعني كنجيو نديرو التاكيد. فهنايا الاخوان ديالنا، بعد ما وصلنا لهاد المرحلة هادي، ضروري خاصك تسكاني هاد ال screen هذا عندك، لان علاش؟ الا مسحتي شي مرة l'application تليفون، يعني كتمشي كتجيب الاكواد ديالك، كتدخل الكود ديالك، كتدخل الحساب ديالك عادي. سكانيه في التليفون اولا كتبهم في شي ورقه. وبالنسبة هذا كتبو بهذا الشكل هذا، ضروري خاصك تكتبوه في الورقة بهذا الشكل هذا، حقاش نهار اللي غتمشي دير الكود ديالك باش كديرو بهذا الشكل هذا وكيتقبل. اولا سكانيهم عندك في التليفون وخليهم محتفظ بهم وخليهم عندك في التليفون هادو، يعني كود ديالك مهم في الحساب ديالك. فهنايا الاخوان ديرو التالي، حنايا الاخوان قدينا حساب بطريقة سهلة الاخوان. والنصيحة الاخوان، خاصك تقاد الحساب ديالك في لينابيط، لان علاش؟ لان لينابيط فيه بزاف استراتيجيات وبزاف المزايا زوينين وما فيهش المشاكل. فهنايا الاخوان نمشيو مكان ديال الشحن، مثلا عندك المشكل ديال الشحن، بغيتي تشحن ولا بغيتي تسحب ولا اي مشكل عندك، تواصل معايا وحط ليا في ال commentaire، راه غنتواصل معاك، اولا حط ليا الواتساب ديالك في ال commentaire وغندخل عندك. اي مشكل عندك، كاينين بزاف ديال الناس باغيين يبداو ولكن ما لاقينش شكون اللي غيوقف معاهم ولا غيوريهم، فهمتوا؟ عارفين غيلقاو المشاكل، ولكن اصلا الدراري راه ما كاينش المشاكل، وهذا الشيء راه ساهل الاخوان. فهنايا كاين جميع ابناك المغربية الاخوان، التجاري، بريد بنك، بنك ليك، جي بي، كاش بليس، واي بنكه قلبتي عليه هنايا راه غتلقاها. بالنسبة للاخوان اللي عندهم المشكل ما كيعرفوش يشحنوا، ما عمرك شحنتي وما عمرك سحبتي، فتواصل معايا الاخوان، راه اي مشكل عندك مرحبا بك، كتبوا لي في ال commentaire الاخوان. وما تنساوش الاخوان code promo في التسجيل، لان code promo مهم في الحساب ديالكم الاخوان. يلا الاخوان، نتلاقاو في الفيديو جديد، تحياتي لكم. ما تنساوش التفاعل الاخوان بهذه القناة الجديدة، لان عاد القناة هذه يلا عاد حليناها جديدة، وبغينا نبقاو نحطو فيها الفيديوهات الاخوان، وباش كتستافدوا حتى نتوما. وتحياتي لكم الاخوان.